مساء الخير، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم راح نبداو لا غراماتيكا. نعاود نفكركم واش درنا لا كونجوغاسيون، نهضرنا على الامبيتو اونو، واليوم نبداو لا غراماتيكا. واش راني حندير لكم لا اوراسيون دوبيداتيفا اللي هي لا دودا. وشنو لا دودا؟ سي لو دوت اللي هو الشك. لهنايا نقول لكم حاجه قبل ما نبداو كامل لا غراماتيكا، حاجه اللي لازم تحطوها بيان في راسكم، اللي هي لي لوسون كامل تاع غرامات. بون ماشي كامل، 99 نقولوا 90% شغل ما نزيدوش شويه عليها. واش رايحين يكونوا مقسومين اون دو. انايا راح يكونوا عندي اون بارتي تاع اكسبرسيونيس، معناتها كيفاش نهضر على كيما باغ اكزومبل اليوم لا دودا، كيفاش نكسبريمي كومون جيكسبريم، كيفاش نعبر على لا دودا بالاكسبرسيونيس معناتها بالعبارات بلي زيكسبرسيون، وكيفاش نعبر على لا دودا بلي فيرب. دونك كيما قلت لكم 90% كامل لي لوسون تاع غراماتيكا راح يتقسموا لي اون دو. دونك عندي نص تاع اكسبرسيونيس ونص تاع لوس فيربوس، معناتها كيفاش نكسبريمي لا دودا الكونسيخو ديسيو. كامل هاد لا لوسون كيفاش نكسبريميهم سوا بلي زيكسبرسيون سوا بلي فيرب. هاد النقطه هادي يا جماعه هادي ديروها بيان في راسكم. كيما قلت لكم ورقه وستيلو وكتبوا هادوما، ديروا اون فوي بلانش، ورقه بيضاء، ورقه فارغه هكذا، ولا فيش كارطوني ولا في الكاي مع الاخر، اكتبوا كامل هاد المعلومات. معناتها كامل لي لوسون راح يتقسموا لي اون دو. عندي نص بلي زيكسبرسيون نص بلي فيرب. دونك حنايا في هاد الدرس واش راح نديرو؟ نوري لكم كيفاش نكسبريمي لا دودا شك بلاص اكسبرسيونيس و بلوس فيربوس. من بعد نوري لكم بيان سور انا واش يهمني كيفاش يطيح في الباك. فوالا دونك شوفوا لهنايا معايا كيما لهنا قسمت، معناتها عندي بالاكسبرسيونيس بالعبارات بلي زيكسبرسيون، وعندي لهنايا بلي فيرب. حنايا نبداو بلي زيكسبرسيون. لا التليفون يصوني دقيقه. اني وليت لهنايا بلي زيكسبرسيون. عندي طالبت اكاسو كيثا ولا كيثاس. لهنايا كي نقول الشك واش نقول ان فرونسي؟ بوتيتر. بالعربيه بالدرجه واش نقول؟ بالك بوتيتر. دايوغ ميم بوتيتر ان فرونسي مي داخله في الدرجه تاعنا شغل نهضروها بوتيتر. انا طالبت اكاسو كيثا ولا كيثاس بين ثلاثه عندهم نفس المعنى، لا ميم شوز اللي هي بوتيتر. انايا نشوف لهنايا عندي هاد لي 3 هادوما لو فيرب اللي يكون لاصق فيهم فاش يكون في البريسون تي دي سوبرانتيفو. هذا ما كان ني بريتيريتو ني فوتورو ني انديكاتيفو ني حتى حاجه. دونك انا لهنا واش نقول؟ مثال طالبت لا بروفي بانغا اوي. بانغا هاديه فاش راهي في البريسون تي دي سوبرانتيفو. انا فيرب بريسون تي دي سوبرانتيفو فيربو بينير. فاش راهو كونجوغي راهو تابع مع لا بروفي وشنو هي؟ سهله مهله. معناتها في الباك يمد لي هدايا بينير انتري بارانتيسيس واش يقول لي كونجوغا. انا كيفاش راني كونجوغ؟ كيفاش نروح نكونجوغي؟ اسكو هو يقول لي بريسونتي دي سوبرانتيفو؟ اسكو هو يقول لي كونديسيونال؟ اسكو هو يقول لي بريتيريتو؟ نو، يقول لي كونجوغا. وانا دبر راسك كيما موالفه نقول لكم. كيفاش نعرف بلي هدايا نكونجوغي في بريسونتي دي سوبرانتيفو ولا فوتورو؟ ولا نجي نشوف هذا طالبات نتفكر ريما واش قالت لي. ريما قالت لي بلي طالبات معناتها لا دودا. طالبات لو فيرب اللي يكون قدامها دائما يكون في البريسون تي دي سوبرانتيفو. معناتها انايا بينير نروح نكونجوغيها في بريسون تي دي سوبرانتيفو. اما بونومبري اما سوخيتو نروح نشوف واش عندي. لا بروفي هي البروف الاستاذه. معناتها لهنايا واش عندي؟ بوتيتر بالك البروف الاستاذه تجي اليوم. السلام عليكم راني درتها. دوك واش نروحو نديرو؟ نروحو نشوفو لهنايا بلي فيرب. انايا واش عندي اس بوسيبلي معناتها سي بوسيبل. اس بروبابلي سي بروبابل. راني نقول لكم en français باسكو بالعربيه والله ما على باليش. لهنايا سي بوسيبل نقولوا بو بالك هكذاكم فهمتوني. دودار معناتها دوتي. دودار سي الفيربو تاع لا دودا. هذا الدرس نكتبه لكم لهنايا لا دودا. لهنايا عندي لا اوراسيون دوبيداتيفا. تحبوا تقولوا لا اوراسيون دوبيداتيفا ولا لا دودا كيما تحبوا. لهنايا معناتها لا دودا لو فيرب تاعها هو دودار كيما لو دوت دوتي. بويدي سير. بويدي سي الفيربو بودر. سير معناتها بو
بوتيتر كامل عندهم نفس المعنى، كامل عندهم نفس الخدمه ايتو. دونك انا واش يهمني هادو سي بون عرفتهم يكسبريميو لي لا دودا. واش ندير قدامهم؟ ندير الكي. بعد الكي واش عندي سوبرونتيفو. يا جماعه درتو معايا لا سي تي باسكو في لا غراماتيكا واش قلت لكم قبل ما ندخل في لا غراماتيكا درت لكم واحد الدرس لا سي تي لي ريما معروفه بلا سي تي كامل يعيطوا لي لا سي تي وانتوما تاني نحبكم تعيطوا لي لا سي تي. لا سي تي هذه وشنو سي لا كونكوردانسيا دي تيامبوس. انا لا سي تي واش قلت لكم لازم يكونوا عندي دو فيرب. اللي مازال ما شاف لا سي تي غير يروح يشوف لا سي تي. يكون عندي دو فيرب. واش عندي في وسطهم؟ عندي الكي. دونك انا كي عندي الكي فاش راني في لا سي تي. لي شاف لا سي تي جو سي كو راهو فاهمني واش راني حابه نقول. لي زوت غير شوفوا لا سي تي. دونك انا لهنايا عندي دودوكي. دودو سي الفيربو دودار. دودوكي لا بروفي بانغا اوي معناتها جو دوت كو بالك البروف تجي اليوم. لهنايا دودار فاش راهو كونجوغي في البريسونتي دي انديكاتيفو مع من؟ مع اليو. دخلت لي الكي لا بروفي بانغا سي الفيربو بينير فاش او كونجوغي في البريسونتي دي سوبرونتيفو. وعلاش او كونجوغي في البريسونتي دي سوبرونتيفو؟ باسكو عندي الكي وراني في لا سي تي. انا قلت لكم كي نكون الكي يا حتجي تقسم لي. واش تقسم لي المودو. لهنا انديكاتيفو اوتوماتيكمون. هنايا راهو سوبرونتيفو. هنا فاش راهو كونجوغي مع اليو اوتوماتيكمون لهنايا ندير كامل لي برونون ابار اليو. وعلاش؟ باسكو الكي تقسم. واش تقسم المودو وتقسم سوجي. دونك لهنايا انا كوم راني في لا سي تي يا جماعه. اسكو هادي نقدر نديرها الباسي؟ وي نقدر نديرها الباسي. هادي اسكو نقدر نديرها الباسي؟ نو ما نقدرش نديرها الباسي. وعلاش؟ تو سامبلومون عنديش الكي. خمو هكذا راسكم يكون ماشينا. ما عنديش الكي ما نقدرش نديرها الباسي. عندي الكي نقدر نديرها الباسي. بيان سور هما ماهمش رايحين يمدوا لكم جمله لي ما تقدروش تديوها الباسي. سا سي شغل باينين ماشي ما تخافوش شغل ماشي حقارين ولا. دودو سي الفيربو دودار راهو بريسونتي دي انديكاتيفو. اللي شاف معايا سي تي باين اللي راهو عنده لهنايا كيما في الكتاب قلت لكم عندي لهنايا شيما. اللي ما عندوش الكتاب يشوف واسمها لا فيديو اللي من قبل وعلى بالو بلي كاين لو شيما. وين هاوليك لو شيما تاع لا سي تي. انا لهنايا واش عندي بريسونتي دي انديكاتيفو. دودو راهو بريسونتي دي انديكاتيفو. واش يقول لي كي تديه الباسادو عندك دوس تيمبوس لو شوا. لي راهو حافظ بريتيريتو امبيرفكتو دي انديكاتيفو يدير بريتيريتو امبيرفكتو دي انديكاتيفو. لي راهو حافظ بريتيريتو انديفينيدو يدير بريتيريتو انديفينيدو. انا واش نقول لكم خيرو سي ان كونساي نصيحه خيرو دائما بريتيريتو امبيرفكتو دي انديكاتيفو. علاش؟ هو الساهل. دونك دودو واش يتولي لي؟ دودابا. فاش درتها في البريتيريتو امبيرفكتو دي سوبرونتيفو دي انديكاتيفو. شاكي ديري ريما دي انديكاتيفو. وعلاش؟ سي بارابور لا سي تي. نحبط الكي نحبط لا بروفي ما نمسهاش. انا واش يهمني لي فيرب. بانغا لهنايا فاش راهي في البريسونتي دي سوبرونتيفو. انا شيما واش يقول لي لو دوزيام فيرب في البريسونتي يكون في بريسونتي دي سوبرونتيفو. كي نحبط الباسادو يكون دائما في البريتيريتو امبيرفكتو دي سوبرونتيفو. ما عنديش شوا. دونك بانغا اللي راه حافظ راه جو سي كاو يشوف لا فيديو معايا ويجاوب. اللي ماهوش حافظ غير روح تحفظ قبل ما تدخل في لا غراماتيكا. لازم تحفظوا بريسونس تيمبوس كامل لا كونجوغاسيون. ردوا بالكم ودرتها بميثود ماشي راني نهضر ولا بصح ميثود بزاف هايله. شغل اللي شافوا على بالكم كيفاش ما عمرت لكمش لي فيرب ايريغولي. ما درتش الجدول وحطيت كامل لي فيرب ايريغولي ضميتهم في مجموعات. شغل ميثود بزاف هايله. دونك غير روحوا شوفوها باش تحفظوا لي كيديو عليكم لا كونجوغاسيون. ميم بون بانغا راهي الفيربو بيني في بريسونتي دي سوبرونتيفو. انايا واش نروح نواسي بنيرا. وهدايا واش ولا لي في بريتيريتو امبيرفكتو دي سوبرونتيفو. كيفاش عرفت بلي لا سيتي. انا كملنا لا دودا. دونك انايا لهنايا نعاود نفكركم لا دودا معناتها الشك.
انا كيفاش نروح نكسبريمي لا دوده؟ عندي زوج، عندي سوا بلي زيكسبرسيون سوا بلي فيرب. لي زيكسبرسيون شحال عندي ثلاثه: طالبث، كاسو، كيثا ولا كيثاس. المعنى تاعهم سي بوتيتر. هاد ثلاثه لو فيرب اللي يكون قدامهم يكون بريسونتي دي سوبرانتيفو. بور اكزامبل طالبث، كيثاس، كاسو. واش نقول لا بروفي بانغا اوي. من بعد نروح دوزيام واش عندي لي فيرب هادو هما اس بوسيبل، اس بروبابل، دو دار، بويدي، سير. اس هدايا سي الفيربو سير. دونك انا لهنايا ماسكي معناتها هادو ما يدخل لهم الكي، كي يدخل لهم الكي راني لهنا في سوبرانتيفو. كي عندي الكي سوبرانتيفو فاش راني في لاسيتي. كي نقول لاسيتي معناتها الجمله راهي في البريزون نديها انايا للباسي ولا كونجوغي الاول ولا كونجوغي الدوزيام. دونك انا لهنايا دودو كي لا بروفي بانغا اوي. عندي دودو سي الفيربو دودار، اللي يحب يدير اس بوسيبلي يدير اس بوسيبلي. من بعد هادي كوم راني في لاسيتي هادي نقدر نديها الباسي. خمو دائما بارابور للكي. هادي واش تولي لي؟ دودا باكي لا بروفي بينييرا. لهنايا معناتها هادي راهي في البريسونتي ديتها انايا باسادو. رانا كملنا لهنايا. دوك نوري لكم كامل لي كيسيون اللي يقدروا يطيحوا لي في لا دودا. كيما قلت لكم لهنايا انا شفنا لا دودا فهمتوها ايتو. دوك نروحو نشوفو لي كيسيون اللي يقدروا يطيحوا لي في الباك عليها. دونك في الباك واش نمدو لكم اون فراز سامبل. واش عندي لا بروفي بياني اوي. لو بروف تجي اليوم واش يقدر يقول لي؟ يقدر يقول لي اكسبريسا لا دودا. كي يقول لي اكسبريسا لا دودا معناتها نقول طالبث، نقول كيثا، نقول كيثاس، نقول اكاسو. هاد العفايس كامل نقدر نقولهم يا اوكان بروبليم. نقول دودو، نقول اس بروبابلي نورمال. ليسونسيال نكونجوغي واش حاجه ندخلها، نكونجوغي لو فير في البريسونتي دي سوبرانتيفو. ولا يقول لي لهنايا يقدر هو يمدلي معناتها كي يقول لي اكسبريس على دودا انايا نحط واش نحب ونكونجوغي لو فيرب. ولا هنايا واش يقدر يقول لي؟ يقدر يقول لي انترودوسي كيثا ولا كيثاس. لهنا هو اللي يمدلي. يقدر يحط لي طالبث، يقدر يحط لي دودو، كي يقدر يحط لي بويدي سير. معناتها كي يحط لي هو راني لازم نتبعوه هو. لهنايا كيثاس لازم تعرفوا كو كيثاس لو فيرب اللي يكون قدامها يكون في بريسونتي دي سوبرانتيفو. معناتها واش تجيني كيثاس لا بروفي بياني. لهنايا في البريسونتي دي انديكاتيفو لازم انايا نكونجوغيها في البريسونتي دي سوبرانتيفو. واش تولي لي كيثاس لا بروفي بنغا اوي. هذا ما كان. ويقدر يقول لي يمد لي كيما شفنا من قبيل باغ اكزومبل اس بوسيبلي كي la profe بانغا اوي باغ اكزومبل. هكذا انا لهنايا وشنو يقدر يمد لي بانغا ما يمدها ليش، يحطها لي اونتر بارونتيز، يحط لي بينير ويقول لي كونجوغا الفيربو انتري بارانتيسيس. انايا باش نكونجوغي هذا لازم نشوف هدايا كيفاش راهو. هذا راهو في البريسونتي دونك هدايا يكون في البريسونتي دي سوبرانتيفو. اما برونومبري اما سوخيتو هذا يولي لي بينيرا. يقدر يمد لي هذا يوسي لي سير ويقول لي كونجوغ نديرها اس. ولا يمد لي لهنايا دودار كي زعما دودار يكتب لي دودار ويحط لي entre parenthèses انا كونجوغي دودار. فاش نكونجوغيها في الانديكاتيفو بريسونتي. ولا يمد لي لا فراز كونجوغي معناتها اس بوسيبل كي لا بروفي بنغا. دونك نكتب لكم باش ما تتلفلكمش. لهنايا اس ولهنايا بنغا. وش يقول لي؟ يقول لي ديها هاد لا فراز ديها للباسي معناتها باسا al pasado ولا ترانسفورما al pasado. راني في لا سيتي هادي سي لا سيتي تبع لا سيتي. دونك انايا اس راهي في بريسونتي دي انديكاتيفو نتبع شيما تاع لا سيتي. واش يقول لي؟ بريسونتي دي انديكاتيفو يولي لي دو طون سوا بريتيريتو امبرفكتو دي انديكاتيفو سوا بريتيريتو انديفينيدو. انا نديها الامبرفكتو دي انديكاتيفو تولي لي ايرا بوسيبلي كي لا بروفي بنغا راهي في بريسونتي دي سوبرانتيفو تولي لي امبرفكتو دي سوبرانتيفو بنييرا. فوالا انا كملنا لا لوسون تاع اليوم. جيسبر كو فهمتوا، جيسبر كو عجبكم الحال كيما مداري. نتلاقاو في لي كومونتير. راني نقصر معكم في لي كومونتير اون شوز كو جادور. ميرسي بوكو واش راكم تبعتوا اللي راكم تبعونا في كور دي زاد. سي ان تروك ولا غير بارفوا نبكي كي نلقى لي كومونتير تاعكم. ميرسي بوكو. واش تحقيتوا رانا لهنايا كيما قلت مع الاول اليد في اليد باش نتوما تنجحوا وحنايا سا سخا اون شوز ميرفيوز. فوالا ما تخافوش كاين بزاف
يقول لي ريما ما تخليناش ما نخليكمش حتى الدقيقة الأخيرة بإذن الله. Merci beaucoup. Prenez soin de vous et à la semaine prochaine, Inch'Allah.